بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفة هذا اليوم إن شاء الله هي وصفة خاصة لعلاج نزلة البرد. فهذه الوصفة هذه هي رغم رخص ثمنها، يعني أي المكونات المستعملة في هذه الوصفة هذه رخيصة الثمن، إلا أن مفعولها قوي جدا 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 لعلاج نزلات البرد وفي وقت وجيز. كما ترون هنا عندي بصلة واحدة لونها أحمر، يجب أن تكون البصلة حمراء ويكون الحجم كبير. البصل معروف أنه مضاد حيوي قوي، يعمل على تقوية جهة المناعة، يعني مناعة الجسم، يعمل على تقوية مناعة الجسم، يعمل أيضا على طرد الفيروسات والجراثيم من البدن. فهو يحتوي أيضا على نسبة عالية من المواد المضادة للأكسدة، وأيضا يحتوي على مركبات مضادة للأورام وعلى فيتامين سي وفيتامينات أخرى إلى غير ذلك من الفوائد التي توجد في البصل. الحمد لله على نعم الله. البصل حبيباتي هو مفيد جدا لنزلات البرد. ينصح بتناوله حال الإحساس بالزكام، يعني لما يحس الإنسان أنه سيصاب بالزكام يهرع إلى تحضير هذه الوصفة في أقرب وقت. فحينها بمجرد تناول هذه الوصفة هذه في نفس اليوم إن شاء الله سيتوقف السعال ويتوقف رشح الأنف. يعني هناك من يكون الأنف عنده سيلان في الأنف، سيتوقف ذاك السيلان وأيضا السعال، وبالتالي ستتخلصون من الزكام في يوم واحد أو يومين على الأكثر. البصل كما ترون قمت بإفراغ ما بداخله، يعني بشوية شوية، وحاسبوا حاولوا أنكم ما تعملوش ثقب في البصل. حاولوا أنكم تطلعوا المحتوى البصلة دون أن تقوموا بثقبه من الأسفل. لماذا؟ حتى لا يتسرب لنا العسل في الكوب. يجب أن المحتويات التي سنضعها في البصلة ينبغي أن تبقى كما هي. الآن لما ابنتي لما تفرغين البصلة من محتواها الذي بالداخل، طبعا ستتركين القليل من البصل لأن عندنا احنا المهم هو ماء البصل. خذي كوب أو كأس كما تسمونه، ضعي فيه البصلة المجوفة كما ترين. سنضيف لها الآن، سنملأها بوصفتين أخريين، وممكن أن تضيفوا ما تحبون أنتم. إذا حببتم أن تضيفون شيئا آخر فلا بأس. المهم هنا أنا سأضع القليل من الزنجبيل الأخضر، مقدار مثلا ملعقة صغيرة. طبعا الكل يعلم ويعرف كيف يقشر بهذا الزنجبيل. يقطع قطع صغيرة جدا، توضع في البصلة داخل البصلة، أو إذا أحببتم أن تفرموه فسيكون ذلك أيضا جيد. الزنجبيل بناتي هو معروف أنه فعال، حتى هو فعال جدا في معالجة أمراض الجهاز التنفسي، حيث أنه يعمل على توسيع القصبات الهوائية، ويعمل أيضا على تهدئة الألم وتهيج الحلق. فهو مسكن طبيعي للسعال لاحتوائه على مركب الجنجيرول. البصل والزنجبيل يدخلان في عدة وصفات للتخلص من نزلات البرد في وقت وجيز. كما ترون هنا قمت بتقطيع الزنجبيل قطع صغيرة جدا، وضعتها في قلب البصلة كما ترون. الآن سأضيف عنصر ثالث. هذا العنصر الثالث ألا وهو العسل حبيبتي، هو فعال جدا أيضا في التخلص من نزلات البرد والسعال، وأيضا يخلصنا من انسداد الأنف. المهم العسل الموصى به في هذه الوصفة هو أن يكون عسل الحبة السوداء. من الأفضل أن تضعوا عسل الحبة السوداء مقدار ملعقتين نضيفهم على الزنجبيل الموجود داخل البصلة. فالعسل هو أيضا مقوي للمناعة، ويحتوي على مضادات أكسدة وأنزيمات وفيتامينات، وهو أيضا مضاد حيوي قوي.
كانوا يستعملوا في عدة علاجات من قديم الزمن. العسل مذكور في كتاب الله في القرآن الكريم، فهو شفاء لكل الناس، فيه شفاء للناس. المهم أن يكون العسل عسل الحبة السوداء. كما ترون وضعت العسل فوق الزنجبير، يخلط قليلا، ثم القشر الذي نزعناه أولا من البصلة، هذاك هو اللي غيكون غطاء البصل. نترك البصلة خارج الثلاجة، لا تضعون هذه البصلة داخل الثلاجة، ضعوها في مكان آمن نظيف بعيد. يعني هناك من عنده حشرات في المطبخ، يجب أن تكون هذه الوصفة بعيدة من جميع الحشرات، وأن تغطوها. بعد ذلك يعني ضعوا هذا القشر من فوق، بعد ذلك حطوا منديل نظيف وضعوا البصلة في مكان نظيف كما قلت وآمن لمدة 12 ساعة. لماذا 12 ساعة؟ حتى نحصل على العصارة الموجودة داخل البصل. وأيضا الزنجبيل محتوياته تطلع لنا في البصل مع محتويات البصل ومع العسل. بعد 12 ساعة كما ترون أصبح عندي هنا سائل. هذا السائل هو الذي سيعالج السعال إن شاء الله، أو نزلة البرد في وقت وجيز. بالنسبة للأطفال الصغار ممكن أن بعد يعني كل ساعتين أو 3 ساعات تعطون للأطفال الصغار ملعقة صغيرة فقط على كوب ماء دافئ. يجب تجنب المشروبات الباردة والأكلات الباردة عندما يكون الإنسان مريض بنزلة البرد. كل شيء يجب أن تتناولونه ساخنا أو دافئا. ملعقة صغيرة هنا كما ترون، ملعقة صغيرة بالنسبة للأطفال الصغار، تؤخذ كل 3 ساعات على كوب ماء ساخن أو دافئ. أما بالنسبة للكبار فنفس المقدار، أو ممكن إضافة يعني ملعقة كبيرة مع عصرة من الليمون الحامض. خذوا القليل من ملعقة، تقريبا ملعقة أو أقل، يعني قطرات من الليمون الحامض تضيفونه على الكوب وتشربونه، وبالهنا والشفاء. هذه الوصفة فعالة جدا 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 في علاج نزلة البرد وفي وقت وجيز. لما للحصول على العصارة هذا السائل الموجود داخل البصلة، اخرموا البصلة من الأسفل وسينزل السائل بسهولة في الكوب. وبعد ذلك غطوا الكوب بشيء يعني نظيف، أو ضعوا السائل في قنينة زجاجية ويكون صالح للاستعمال. كلما انتهت لكم هذه الوصفة كرروها. ممكن أن تعملوا بصلتين في وقت واحد. المهم 12 ساعة يجب أن تبقى البصلة في مكان آمن 12 ساعة للحصول على محتويات البصل والزنجبيل والعسل. أتمنى أن هذا الفيديو يعجبكم. ما تنسوناش بالدعم إذا أعجبكم الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شفى الله الجميع.